الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، هذه قصة بسيطة مختصرة عن مجيء زايد إلى الدواسر الأصل. أبناء دوسر بن تغلب بن وائل، وكان راعيا عندما شد في الناس الضعف والجوع، وكان راعيا عند الرعير في عام تقريبا من 800 إلى 900 هجري. وأما نسبته لسد مأرب أو نسبته للملطوم هي نسبة ضعيفة وليس لها أصل وليس لها تاريخ. فأما الذي وقع عليه اللطم فهو عمرو بن عامر، وتاريخ اللطمة تقريبا قبل الإسلام والبعثة النبوية، وهو من سكان اليمن، ولهم بعض القبائل ومنها الأوس والخزرج وغامد وزهران وبن شير والكثير من القبائل. وأما قصة زايد الذي من الدواسر قصة طويلة وبختصرها بالمختصر المفيد. فأول ما ببدأ بالشعر. فقال الشاعر الدوسري: جدنا العرير قربك منا، كيف تنسى يا جحود الجمايل، جدك من سد مأرب زبنا، عندنا يرعى الغنم بالقوايل. والعرير أمير قبيلة الحقبان، وكان ماجد الحبيبي أمير قبيلة المصارير ابن عم العرير. وبعد أن مكث زايد الملطوم عندهم قام بخطأ أو ذنب، وهو الخيانة في قضية الزنا على إحدى بنات قبيلة، مما جعل الدواسر يجبرونها بالزواج بها. وفي هذه الفئة يقول أحد شعار الدواسر الأصل من قبيلة الخيالات الدواسر، يذم زايد وأبنائه بفعلته الزنا، حيث قال: يا لو نبو زنوان هذه السبايبة، يلي ينوقز مثل نقز الفار، الزنوة اللي جالنا من سد مأرب، دخيلنا وابوه عندي جار. ويقول ابن مانع الحقباني الدوسري في آلات زايد اللي مع الدواسر: وليد زنوان والزنا راغب فيه، ويعد نفسه من شيوخ القبائل. يقول الشاعر السويداني قحطاني في آلات زايد اللي مع الدواسر: ارجع من الحدان يا نسل زنوان، إلى آخر قصيدة. ويقول الشاعر الصمالة السبيعي في آلات زايد اللي مع الدواسر: يا الهيس يا زنوان مقطوع الثفر، يا سعد من مثلي أعرف قبايله. يقول ابن جروان القحطاني في آلات زايد اللي مع الدواسر: وانت يا شلعان تمشيها غبية، نعرف ابن الشريعة من زناها. فهم نسب معروف وينقطع نسبهم في حادثة الزنا. والبنت من بنات العرير، وستر عليها بالزواج، وأنجبت زوجة زايد ابنه الأول سالم، فأتى جده للعرير ليراه، فرفضت ابنته أن تريه إياه حتى يعطيها الشوافة، فقال: أطلبي ما أردت. فقالت: بياض اللهود. وبياض اللهود هي ما يختاره العرير مما يغنمه من جيش التغالبة من أعدائهم من الإبل. فوافق العرير على أن تكون له متى ما ركب الخيل. وبعد فترة أتى ماجد الحبيبي ليرى الابن، فرفضت حتى يعطيه الشوافة، فقال: اطلبي. فقالت: تكفل بضمن بياض اللهود، فوافق. وبعد فترة أتى جيش التغالبة بالكسب والغنيمة، فجاء العرير واختار منه أفضل بياض اللهود. فجاء زايد وقال: لقد أعطيت ابنك. رد العرير عندما يركب الخيل، فقال زايد: إنه على الخيل، وأخرج من الخرج الفرس وهو طفل صغير، فأعطاه العرير ليوفي بوعده. فقال شاعرهم الودعاني الذي يعتبر من أبناء زايد اللي مع الدواسر، عندما قال له الشاعر القحطاني: اذكر نسبكم، فقال في بيته المشهور:
الزايدي والدوسري من تغلب، تاج الفخر ملبوسها من صمودها. هذا نسبنا يا مدور حسبنا، يا الشاعر المكار خذ مردودها. فهم انتسبوا للدواسر الأصل أبناء دوسر بن تغلب بن وائل. ولقد ظهر أيضا في لقاء خاص مع خالد الستيري قال نحن من عدنان، وغيرها الكثير يحاولون الانتساب لتغلب بن وائل للبعد من حقيقة الزنا. وكثرت الأقاويل عندهم. على سبيل المثال قال ابن نادر الودعاني الزايدي نحن من وادعه، وقال ابن جبر الغباشين المساعدة الزايدي نحن من عدنان، وابن دموخ المسعري الزايدي نحن من الأزد. والعجيب أن كبار السن لا يعرفون هذا النسب. وتكونت قبيلة الدواسر بفرعين، أبناء دوسر بن تغلب بن وائل وأبناء زايد. فالتغالبة هم الحقبان والمصارير والخيالات والمشاوية والعمور. وآل زايد هم سالم وصيب فقط، وهؤلاء هم الدواسر. ودخل من أبناء زايد نتيفات من قبيلة جميلة من بني هلال، ومعهم بقايا من آل الصباح والخليفة الذين هم الغرارة والكبرى. ومن بعض الأقاويل فيهم بعدما أتى جمع من الغرارة لشيبان بن قويد وسألوه عن جدهم وعلاقتهم بزايد، قال مقولته المشهورة سند حدر ابن غرير جدك عبد في الهدار. وقيل في الكبرى لا ظل ولا ذرى، كبار الجروم ضعاف العزوم. فالجميلات إخوان سلمى رحلوا عن الأفلاج، ولم يبقى منهم إلا نتيفات من العرب لا يمتون للدواسر بأية صلة. وما وسم إبلهم ويا الجملات بين هلال أهل الشمال إلا دليل بسيط على علاقتهم ونسبهم، والوسم هو العراقي. والأدلة كثيرة على محور الجملات بين هلال لأنهم لا يسعني من الوقت لذكرها. هذا وصلى الله على نبينا محمد.